الله يسعد لي صباحك يا برندة، احفظي ما عليكي. دخيل الله. ولك ولي على بعضي وبعض بعض بعض بعضي. دخيله الزهر انا ما احلاه. لك عماد، لك شو عم تساوي؟ يلا فوت اشتغل. لك بدي اشتغل، لك ما بدي اشتغل، بس عم بتشمس شوي، عم شم شوية هوا. انت شو عم تساوي هون؟ خلص ترك من ايدك وروح حف الابواب، بدنا ندهنهم. يلا سبقني عليهم، يلا قوا. يا بأمرك، أنا بأمرك معلم، معلمي وتاج راسي، بأمرك أنا. لك أنا بدي اشوفك بكره. مشان الله، الله يوفقك، بس 5 دقايق، بدي اشوفك بكره، بس 5 دقايق. بكره. Okay؟ Okay، لك دخيله المشي انا شو حلوه، غزال. بكره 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 يا جماعه، بكره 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 وبعده، بكره وبعده، اللي وعدني حيوفي بوعده، اللي وعدني حيوفي بوعده، كلها بكره، كلها بكره، بس مش بعده. يا ويلي، شو هالتعب! العمى سوسو. أمانة الله دير بالك عليه أبو ليلى. إيه؟ لك والله دير بالي عليه، بس حتى الكرتة عليه كأنه تطبيق الصين، مو شغل عنا البلد هي. لك لا، ابن بلد هذا وابن عائلة معروفة. لك على راسي انت، بس خلوا في أهله، شو بدنا نعمل؟ انت شلون بتكوش هيك شكيلات لك قبلي؟ لا والله مبين عليه من وين بتجيبه انت. شو بدي اعمل؟ مصلحتي لك ابجانتي. والله انا ابجانتي. لك انا ابو ليلى. قوم شو نية هون قدام المصلحة. ربي ما بعد وينها؟ خدها معك، انت ادفع حق القاجوزات، الله يرضى عليك. ليش امتى دفعت حضرتك؟ شو بعرفني؟ مثل ما قلت لك ابو ليلى. ايه. يلا مهونة. اهلين عمي ابو محمود. عنك هيك جيت انا. اهلين ابو نادر. ابو محمود، انا ابو محمود. والله ابو محمود على راسي ابو محمود. لك ان شاء الله بيقبشني منقط المزنر باصفر. غريزه، غريزه ما لها طعم. يا تضحكوا لا. لك ان شاء الله بيقبشني مفيم وهم رسميه مو. هي اخلص من هاللي قبلها. ايه بعرف، عندي علم. شو قلتوا لا؟ ان شاء الله بتعدمني اذا فتحت تمي يا معلم. ان شاء الله بعدمك على الحالتين، شمسي اوعى توع، شمسي قمري ان شاء الله. شو بقى؟ غريب غريب. والله معك حق، اول كلمة بتحكيها حق، بدي قلعه انا بالزور متحمله. لك مو انا عم بحكي، مو انا. لك انا انا والله انا. ايوه. ما بيشرب، معطيني السمك ما بيشرب، راسه كبير وفاتح على ضيقه. خير اللهم اجعله خير. ايه يا ابو ليلى، لك خير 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 خير، شو صاير؟ لك شو عمل لك؟ روق طول بالك. لا حول ولا قوة الا بالله، خلص هلا بيجي باخده انا، بس لا تضايق اوعى. استغفر الله العظيم. شو هالابو محمود؟ انت شو دخلك؟ هاي لك شو شاي وهاي وشو بدك؟ شو قلتي؟ هاي ارضني الله، انت اكيد مطربه. لا شلون لا؟ صوتك مثل الكروان ما شاء الله، يعني بدفي القلب وببرد الروح. عدي تقبري عمك، عدي عدي عدي. انت بتعرفي بمين ذكرتيني؟ بمين؟ بالصبوحة. اجيب المشوي هات الصينية، هات الدنوك، ورقص اما عيون السود. وخلي الصب وحالشحرورة يغني ويهز رب يعبط. البارود. مش مزيعة قدورة. اسأل ما عيوني السود. غريب انت كثير. خالي ولا؟ اه.